Bon، انا لويتي عبد المؤمن، الخدمة تاعي exactement اللي نخدمها انا هي شوية un artisan spécialité تاع rénovation تاع les appartements، les villas، les hôtels، quel que soit يسمى concernant تاع ال construction. على كل حال الخدمة تاعي يعني بالتفصيل نعاود الديار قدم، نريبهم من داخل l'intérieur، concernant l'intérieur نعاود نريبهم كامل ونعاودهم ندير لهم modification على حساب ال client. وانا personnellement يعني ال métier تاعي exactement هو carreleur faïenceur، mais عندي mon équipe، عندي l'équipe اللي تخدم ال plomberie، عندي l'équipe اللي تخدم ال placo، عندي l'équipe اللي تخدم l'électricité. كيما appartement كيما هذه نريبها كامل ولا ندير فيها modification كبيرة ونعاودوا لها l'installation تاع chauffage central، l'installation تاع l'électricité، نعاودوا لها ال placo ثاني، ال placo نعاودوه بال placo بال décoration تاعو، نعاودو ثاني modification تاع les salles de bain، les toilettes، كوزينه، les séjours، نعاودو كلش. Pour le moment يعني الخدمة ما نكذبش عليكم par rapport وقت فات شوية نقصت شوية، ما نقولش même les prix تاع les matériaux زادوا شوية ملي حبسوا l'importation زادوا. Par exemple كيما la faïence ou bien ال porcelaine اللي كان يدير 2000 دينار ça fait 2 ans، eh ben اليوم راهو يدير 3000 حتى 3500 دينار، زاد plus 2000 دينار. عباك les clients يسمى بزاف عليهم، surtout واحد اللي راح يدير rénovation تاع دار كبيرة تسقام. Et ça c'est sûr، bien sûr كي تنقص لك الخدمة tout à fait normal المعيشة تاعك تصعب لك هذه، parce que الانسان راهو يخدم باش يعيش bien، هذه حاجة باينة على كل حال. Mais واش دير، ماشي حاجة في يدنا حنايا، ماشي حاجة في يدنا هذه. حنا نتمناو يعني تعاود تحيا الحالة خير من اللي كانت وكذا باش تقوى الخدمة وكذا، mais واش دير، حاجة اللي ماشي في يدنا ما نقدروا نديروا والو.